الله. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو على خير ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم طاجين ديال المشمش والبرقوق باللحم البكري، غنرافق معاه ان شاء الله سلطه ديال الرز. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شاهدوا معي المقادير والطريقه. عندنا هنا اللحم البكري، عندنا بصله مويان مشلضه، عندنا بصله كبيره مشنفه على هذا الشكل هذا يكون رقيق، عندنا واحد مطيشه مقطعينها مشلضه، عندنا الربيع قزبور معدنوس، عندنا هنايا البرقوق حسب القياس اللي بغيتو. انا درت القياس ديال 3 ديال الناس. كترقدوه في الماء. عندنا شويه ديال المشمش حتى هو كنرقدوه حتى هو في الماء. عندنا التوابل كنديروا هنايا الكركم، عندنا الملحه، عندنا الثومه، عندنا الابزار سكنجبير، عندنا 2 عويدات ديال القرفه، عندنا كنور ديال الزعفران الحر، عندنا الزيت. غناخدو الطاجين كنديرو فيه اللحم. بسم الله. كنزيدو البصله اللي مشلضه، كناخدو الزيت، كنتيوم البطاطا، كنشحروا البصله يتقلى شويه اللحم. ما كنديرش التوابل انا كيتقلاو باش كتبقى النكهه ديالهم. ضروري انك تشوض البصله واللحم حتى كيدير واحد شويه يتقلى، عاد كندير التوابل. اللحم دابا تقلى، كنزيدو عليه مطيشه، كنخليوها حتى كتزوي واحد شويه، عاد كنزيدو التوابل. اللحم خليناه كيتقلى. ندوزو دابا للسلطه ديال الرز اللي قلت لكم. عندنا هنايا الماء، المهم الرز حسب القياس اللي بغيتو كديروه. عندنا هنايا الماء كنديرو فيه شويه ديال الملحه، عندنا الرز حسب الكميه، الربيع، الثومه، عندنا الضامه ديال الخرقوم، عندنا الملحه، الكركم، ابزار، عندنا فلفل الوان نص شويه كديروا شويه، عندنا فلفله خضراء، عندنا بصله مشلضه رقيقه على هذا الشكل هذا كما كتشاهدوا. ندوزو للطريقه. كناخذوا الماء ديالنا كنزيدوا فيه الرز، كنديروا الملح في الماء. الماء يكون بارد ماشي بالضروري يكون سخون، كيكون غير بارد. كنديروا الرز كلاصي ماشي العادي هذا الصفر هذا، كنكونوا منقيينو. كنتيو البطاطا كيتسلق، ما كيطيبش بزاف، كيتسلق غير واحد السلقه تكون ماشي المهم ما طيبش بزاف، كيتسلق غير شويه. كندوز دابا ملي كيتقلى اللحم مزيان كنزيدو التوابل، كنديرو الربيع، كنخليو الطاجين حتى كيتقلى مزيان باش كيجي خاتر، كنخليوه يتقلى مزيان، عاد كنزيدو ليه البصله مشلضه، مطيشه واللحم القلمه ديالو. ما درت لا ما لا والو، ولكن كتنقصوا عليه البوطه، كيكون على عافيه مهيله، كيتشحر بخاطر حتى كيتشحر. عاد غنديروا البصله مشنفه والبرقوق والمشمش ان شاء الله. غنخليه دابا يتشحر على خاطرو. هانتوما كتشوفوا الطاجين تشحر دابا لينا مزيان. دابا كنديروا البصله مشنفه، كندير البرقوق والمشماش حتى هو من الفوق، كندردر عليه واحد شويه ديال سنيده وشويه ديال القرفه من الفوق. عاد كندير نص كاس ديال الماء وكنقص عليه البوطه، انا نقصها عليه من الاول صافي، وكنخليه كيطيب على خاطرو. البصله كتطلق الماء ديالها. كندير نص كاس ديال الماء غير من الجناب صافي، وكنقص عليه البوطه، كنخليه كيتشحر مزيان على خاطرو كيطيب باش كتجي ديك المريقه مشحره ومدغمره. هنا المشماش والبرقوق ديالنا كيتعسل راسو بهذه الطريقه هذه، والطريقه الاخرى اللي كنعسلو فيها المشماش والبرقوق بوحده راه بوحده هذيك الطريقه. دابا غنغطي عليه وغنخليه ان شاء الله حتى كيطيب، عاد غنوريه لكم. الرز تسلق وصفيتو، هانتوما كتبقى الحبه بحال هكا، وملي كتبغيو تصفيو كتطلقوا عليه الماء بارد، ما كتجيش معجنه الحبه، كتجي بحال هكا.
كندوزو كناخدو شي مقله ولا شي كاسرونه، كنديرو فيها البصله، كنديرو البصله والفلفله كنديروهم بجوج، كناخد البصله كنزيد فلفله خضراء، كنزيد فلفله الوان، كندير لهم واحد شويه ديال الزيت، الا كاينه الزيت البلديه كديروها، كاينه الزيت الروميه، حيت ملي كيقرب كيطيب كنزيد ليه واحد شويه ديال الزبده. دابا كناخدها كتشحر حتى كيدبل، عاد كندير فيه الرز حتى كتدبل بحال هذا الشكل هذا، كتجي دابله بزاف. كنلوحو شويه ديال البصل، كنلوحو الكركم، كنزيدو الملحه حسب الذوق، كنزيدو الثومه، كنديرو نص ديال هادي ديال الطاماط ماشي كلها، كنحركوهم واحد شويه، دابا كنزيدو الرز، وكنحركو، كنزيدو دابا الربيع كنخليوه ديما هو الزبده حتى الاخر، كنديرو طريف ديال الزبده بهذا القياس، صافي كنخلطهم غير شويه وكنطفيو عليهم البوطه، ما كنصايح حيت كلشي طاب عندنا. دابا غير كنحركو ديك الزبيده حتى كتذوب، كيدخل داك الربيع الزبيده في الروز، صافي وكنطفيو عليه البوطه. السلطه ديال الروز ها هي طابت وجدات، ما كتاخذش لينا شي وقت اللي هو كثير. دابا كنغطيو عليها وكنطفيو البوطه، ندوزو للطاجين. الطاجين ها هو قريب يطيب. الطاجين والسلطه ديال الروز كيجيو على هذا الشكل هذا، ما كياخذوش لنا وقت كثير الصراحه، كيجيو في المذاق بنانين. نتمنى انكم تجربوهم وتشاركوا مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. ما تنساوش تدخلوا القناه ديالي، تضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. نلقاكم ان شاء الله في وصفه اخرى جديده.